صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا حفيظ يا سلام يا رحيم يا يا خالق النفس من النفس ويا مخلص النفس من النفس ويا مخرج النفس من النفس خلصني يا حفيظ يا سلام يا رحيم يا الله يا الله خلصني يا الله. يا حفيظ يا سلام يا رحيم يا الله يا خالق النفس من النفس ويا مخلص النفس من النفس ويا مخرج النفس من النفس خلصني يا حفيظ يا سلام يا رحيم يا الله يا الله خلصني يا يا حفيظ يا سلام يا رحيم يا الله يا خالق النفس من النفس ويا مخلص النفس من النفس ويا مخرج النفس من النفس خلصني يا حفيظ يا سلام يا رحيم يا الله يا الله خلصني يا الله. يا حفيظ يا سلام يا رحيم يا الله يا خالق النفس من النفس ويا مخلص النفس من النفس ويا مخرج النفس من النفس خلصني يا حفيظ يا سلام يا رحيم يا الله يا الله خلصني يا الله. يا
حفيظ يا سلام يا رحيم يا الله يا خالق النفس من النفس ويا مخلص النفس من النفس ويا مخرج النفس من النفس خلصني يا حفيظ